مرحبا بكم معنا في فيديو جديد، شهوة جديدة واقتصادية. كما تشوفوا اليوم غادي نوجدوا ال pâte cassée اللي غادي نضيفوا لها بصله ومطيشه محكوكين وجوج دريسات ديال الثومه والقزبر ومعدنوس وشوية ديال البزار والتحميره، وغادي نضيفوا شوية ديال الشحمه وكذلك الزيت، وغنخليوها تتشحر على نار مهيله، وغادي نضيفوا لها الماء الساخن وردوها تتصفر البنات. فاش طيب تنخليوها تبرد عاد تنطحنوها. وكذلك غادي ندوزو ان شاء الله الحوت اللي غسلته مزيان وحيدت له الشوك، اللي غادي نضيف له شوية ديال التحميره وشوية ديال الكمون حبوب وقزبر ومعدنوس ونصف حامضه وشوية ديال الحار والشحمه، ضروري من الشحمه البنات اللي غادي نطحنهم، وغادي نديرها على شكل كفته. من بعد البنات ما غادي نحضرها، غادي نديرها في شوية وغادي نشويها انا في شوية. اللي بغى يديرها في البانيني، غير هي واحد الملاحظة ان البانيني راها تتولي فيها الريحة ديال السردين. وهكذا غادي نكونوا وجدنا شهوة اقتصادية ما تتفوتش 20 درهم البنات، ولذيذه وبنينه غيحماق عليها.